السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم بالجديد والمفيد في عالم التطبيقات اشترك في قناتي. في قناتنا بندور كل يوم على الجديد في عالم التطبيقات واللي بيوفر مجهود ووقت عليك. مش محتاج تتعب نفسك، كفاية تشترك وتفعل الجرس عشان يوصلك شرح لأحدث التطبيقات المحلية والعالمية لتغيير استخدامك لتليفونك. النهاردة يا جماعة تطبيقنا هو Every Note، منظم الملاحظات. التطبيق ده يا جماعة عملية 100 مليون عملية تنزيل، سعة التخزين بتاعته 75 ميجا بايت. المراجع بتاعه يا جماعة واخد 1 مليون مراجع. التقييم بتاعه يا جماعة 4.1 تقييم. ده شكل البرنامج يا جماعة. طب البرنامج ده بيتكلم عن ايه او فكرة استخدامه ايه هي؟ هو تطبيق مشهور جدا لإدارة الملاحظات، بيساعدك على تنظيم أفكارك والمهام بتاعتك والمشاريع في مكان واحد، سواء كنت طالب أو محترف أو شخص بيحب تدوين ملاحظاته. فده بيوفر لك الأدوات اللي تحتاجها للاحتفاظ بالأشياء بتاعتك أو الكلام بتاعك، وسهل في الوصول ليه. طيب ليه نستخدم البرنامج ده؟ نستخدمه عشان هو بيعمل لك تنظيم شامل للدفاتر بتاعتك والملاحظات بتاعتك على حسب الموضوع بتاعك أو المشروع بتاعك. الملاحظات بتاعته بتكون متنوعة، البحث بتاعه ذكي جدا بتقنيات عالية جدا يا جماعة. بتستخدم الكلمات الرئيسية ليه، العلامات، حتى النصوص موجودة داخل الصور. البرنامج ده كمان بيكون ملاحظاته على جميع أجهزتك، سواء كان تليفون أو جهاز لوحي أو كمبيوتر. الميزانية بتاعته بيوفر لك مزايا إضافية زي تسكير المهام. هو بيعمل لك تسكير للمهام بتاعتك، بيعمل لك تحويل الملاحظات الصوتية للنصية والدمج مع تطبيقات تانية. بتعمله ازاي؟ بتعمل انشاء حساب وبعدين بيكون مجاني او مدفوع للاستفادة من المميزات الاضافية. بتعمل انشاء دفاتر ملاحظات، انشاء ملاحظات، تنظيم اللي يقدر يستفيد منه الطالب، المحترفون، الاشخاص اللي هم بيحبوا تدوين الملاحظات بتاعتهم. طب تعالوا بينا نشوف التطبيق ده يا جماعة بيتكلم عن ايه او الناس بتشكر فيه ازاي. ناس كتيرة بتقول ان هو برنامج حلو جدا واستفادوا منه. طيب تعالوا بينا نشوف المراجع السلبية ليه. قالوا ان هو تطبيق فاشل وسيء جدا وان هم ندموا عشان نزلوه. وقالوا ان التطبيق ده بياخد سرعة ووقت الحفاظ على بياخد، يعني التطبيق ده بياخد وقت علشان خاطر يحفظ لك البيانات بتاعتك او يرجع لك البيانات بتاعتك. في ناس تانية قالت للأسف ان هو اصبح ما ينفعش نكتب فيه ملاحظات او نحفظ فيه ملفات. كل اللي اقدر اقوله لكم يا جماعه ان التطبيق ده ناس كتيره شكرت فيه وناس كتيره اساءت فيه، فلو حد فيكم استخدمه او لو حد فيكم جربه سواء كانت تجربه سيئه او ايجابيه يقول لنا. عايزاكم تعرفوا يا جماعه ان قناتنا هي المكان الوحيد للكلام عن التطبيقات بدون تحييز لاي تطبيق. كل واحد في قناتنا هيقول تجربته الحقيقيه في التعليقات، هنثبت تعليقه عشان الكل يستفيد من تجربته سواء كانت تجربه ايجابيه او سلبيه. استنى تعليقاتكم واستناكم ببرنامج جديد. مع السلامه.